السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، اليوم قررت نخرج بالصمت ديالي وندير لكم فيديو باش تعرفوا الحقيقة ديال داك الفيديو اللي تسرب وبزاف ديال الناس شافوه وحكموا عليا بلا ما يعرفوا الحقيقة ديال داك الفيديو. انا اليوم خرجت بالصمت ديالي وبغيت نقول لكم الحقيقة ديال داك الفيديو. بزاف ديال الناس وبزاف ديال البنات دابا وانا متاكدة كيشوفوني وقع لهم بحالي، ولكن la vidéo ديالهم ما تسربش. وانا يا بالضبط تسرب الفيديو ديالي، ما عرفتش علاش، ولكن السلطات قايمة بالواجب وراها كتبحث على شكون partagea هاد la vidéo. واللي بغيت ناكد عليه اخوتي، اي واحد partagea la vidéo راه غادي يتحل على القضاء. déjà راني دايرة دعوه قضائيه، اي واحد كي partager ولا partagea هاد la vidéo غادي يتعاقب وما على الرسول الا البلاغ. خوتي خواتاتي، هاد الفيديو هاد السيد كنا كنمشيو نديرو عنده الرقية بحال كاع الناس، كيدعي انه كيدير الرقية الشرعية وكيجيو عنده بزاف ديال الناس، شخصيات تبارك الله، كيجيو عنده على اساس باش انه غادي يدير لهم الرقية الشرعية. كنمشيو نديرو عنده الرقية، يعطيك الماء تشربيه، ما تعرفيش شنو راكي ديري اختي، ما تحسيش مع راسك شنو كديري. يعطيك الماء على اساس انها رقيه غادي تشربيها، من بعد غادي يقرا عليك ويدير لك يديه هكا ويبقى يقرا عليه، وانتي ما غاديش تعرفي من بعد شنو راكي ديري. ديري داكشي اللي كيطلب منك وما تقدريش تقولي لا، وانتي ما حاساش مع راسك شنو راكي ديري، وتفيقي عادي بحال ما كاين والو. ماشي غير انا اللي صرا لي هادشي، نساء متزوجات اخوتي عندهم les vidéos، تاكدوا اللي بزاف ديال les vidéos، عشرات ديال les vidéos ديال البنات والنساء المتزوجات كاينين ودار لهم فيديو. بغيتكم عافاكم كلشي، بغيتكم تساندوني لانني انا النفسية ديالي تحطمات من بعد هاد الفيديو. انا ضحية، انا خوتي ما كنتش نعقل على راسي شنو راني ندير، ما كنتش نعرف انا شنو راني ندير من بعد فاش نشرب هذاك الشيء. اي واحد، انت اختي اللي كتحكمي عليا ولا انت اللي كتحكمي عليا اختي؟ انت خويا عندك اختك غدا من بعد وقع لها اكثر من هذا الشيء، ولا عندك بنتك انت اختي راه غدا من بعد وما عرفتي شنو غيصرى لك. اللي ما خرج بالدنيا راه ما خرجش بعقايبها، ما تنساوش. علاش كتبغيو تشوهوا باعراض الناس وانتم ما عارفينش الحقيقة كي دايرة؟ كل واحد شنو خرج عليا، كل واحد السيناريو اللي جبد من راسو وحدو خرجوا عليا. اخوتي انا ضحية. كاين اللي كيقول لك هذاك الشيء بخاطري، كون كان بخاطر اختي ولا خويا كون راني دابا مرمية في الحبس بتهمه الفساد. ماشي بخاطر اختي داك الشيء، واصلا هو راه معترف لهم، كيقول لهم بانني معترف في القضاء، كيقول لهم بانني كنت كندير لهم كنشربهم شي حاجة باش ما يبقاوش عاقلين، باش يبقاو داكشي اللي كنقول لهم هو اللي يديروه بلا ما يعارضوني بلا والو. كاع هادشي معترف به حدا القضاء. بغيتكم عافاكم كلشي تساندوني لانني محتاجه المساندة ديالكم كاملين، وبغيت نشكر اي واحد ساندني، اي واحد راه مساندني. وبغيت نقول هادوك الناس اللي كي partager يو la vidéo ديالي، déjà راني رافعه دعوه قضائية والبوليس كيبحث في اي واحد كي partager la vidéo، راه كيبحث، وما تلوموا غير راسكم، وما على الرسول الا البلاغ. هذه هي الدنيا خوتي، ما عرفتوش نتوما من غدا من بعد شنو غيصرى لكم. ما حد انكم عايشين في الدنيا ما عارفين شنو من غدا غادي يصرى لكم. ما تبقاوش تهضروا في اعراض الناس نتوما ما عارفينش الحقيقة خوتي، نتوما ما عارفينش الحقيقة ديال هذاك الشيء. كاين اللي قال بيناتنا زعما انا وياه شي علاقة، خوتي ما بيني وبين هذاك السيد والو. هذا كنا كنمشيو على اساس غادي نديرو عنده الرقية، هادشي اللي كاين انا والبنات بزاف. واللي قال بان الوالدة ديالي توفات، بزاف ديال الناس قالوا بان الوالدة ديالي توفات، وقالوا بانني انا انتحرت، وكاين اللي قال بانني هربت من دارنا. الوالدة ديالي اخوتي راه مازال على قيد الحياة الحمد لله، وانا مازال عايشه، وانا في وسط دارنا الحمد لله، والديا مسانديني وعائلتي كاملة مسانديني. ولكن ما عارفينش. النفسية ديالنا كيفاش دايره. ما عارفينش اخويا الحجم ديال المعاناة اللي رانا كنعانيو بسبب هاد الهضرة اللي راها تروج. الله يخليكم، الله يخليكم، بغيت اي واحد يحبس ال partage، ما يبقاش يبارطاجي داكشي. خوتي، بغيتكم كاملين تساندوني، بغيت الجهات المسؤولة تساندني، بغيتكم كاملين تساندوني باش يبان الحق. وانا راني متابعه قضائيا حتى يبان الحق ديالي، والحمد لله السلطات دايرة الواجب ديالها وكثر من الواجب ديالها، جزاهم الله خيرا. وانا اي حاجة جديدة خوتي غادي نعلمكم بها. بغيتكم عافاكم تساندوني، الله يخليكم، بغيت الحق ديالي يبان. انتي حسبيني اختي، راه اختك، انتي حسبي راسك بدا من بعد ويوقع لك هادشي. انت خويا حسبني في بلاصة اختك، ولا انت سيدي حسبني في بلاصة بنتك. نتمنى هاد ال message ديالي يوصل للعالم كامل، نتمنى كلشي يبارطاجي هاد la vidéo، كلشي يشوف هاد la vidéo، وشكرا بزاف.